ويبدأ الجزء التاني مع ميترا اللي تروح بعد فترة على شركة جان عشان تأتيه هناك الخطة التسويقية اللي عملتها بخصوص المنتجع بتاعه، لكنها هناك ما تلاقيهوش وما تلاقيش غير بارين، وتعرف من سكرتيرة جان انه اضطر يسافر في شغل وانها تستلم من كل واحد فيهم الخطة بتاعته وهتسلمها هي الجان بنفسها. وميترا لما تقوم تمشي يبان ان في عربية ماشية وراها، في نفس الوقت ده بارين يرن عليها، فلما توقف العربية في جنب عشان تشوفه عايز ايه، اتنين ينزلوا من العربية اللي بتراقبها ويخطفوها. فميترا لما تصرخ عشان حد يجي يلحقها، واحد منهم يضربها ويخليها تفقد الوعي، وكل ده وبارين يكون لسه على المكالمة ويسمعهم وهم بيتفقوا على المكان اللي هياخدوا ميترا فيه. فبارين من غير تفكير يروح على نفس المكان عشان ينقذها، ولكن اول ما ينزل من عربيته موبايله يقع. في نفس الوقت ده ميترا تفوق وتلاقي نفسها مربوطة، فلما تنجح انها تفك نفسها وتحاول تهرب، واحد من اللي خاطفينها يشوفها ويضربها، ولسه هيحاول يعتدي عليها بارين يوصل ويضربه ويضرب الراجل اللي معاه، ولكن قبل ما ياخدها ويهربوا واحد منهم يهجم عليه ويطعنه في جنبه. فبارين رغم كده يرجع يربيه وياخد ميترا، وميترا تخاف عليه جدا لما تلاقيه بينزف جامد فتاخده بسرعة لأقرب مستشفى. في نفس الوقت ده اهل ميترا يقلقوا عليها لما يلاقوها اتأخرت بالشكل ده، ويقلقوا اكتر لما يلاقوا موبايلها مقفول، فاتصلوا على كوين وعلى ترايتوت عشان يشوفوها عند مين فيهم. فلما ترايتوت يلاقي ابو ميترا قلقان عليها جدا يحاول يهديه ويطمنه انه هيلاقيها، واول ما يقفل معاه يكون عايز يتصل بالشرطة عشان يبلغ عن اختفائها، فكونج بو بيتخض جامد ويمنعه ويعرفه بقى ان هو والنبسري حرضوا ناس تخطف ميترا، وده لانه كان عايز 5 مليون وكان هياخدهم فدية من ابوها. فترايتوت لما يتعصب عليه يفضل يعيط له ويترجاه يساعدها. في الوقت ده الدكتور يخرج من عند بارين ويطمنها عليه، فلما تدخل تشوفه تلاقيه لسه فقد الوعي، فتمسك ايده وتفضل تعيط، وبارين لما يفوق هي تتحرج، ولما تمشي بارين يقوم وياخدها في حضنه ويعتذر لها على اي حاجة عملها معاها. فميترا لما تبعد عنه عشان ترجع بيتها تلاقي قدامها المجرمين اللي كانوا هيخطفوها، فتركب العربية بسرعة هي وبارين عشان يرجعوا يهربوا، ولكن عربيتهم تتعطل في الغابة وجرح بارين يرجع ينزف، فيقرروا يناموا في العربية للصبح لحد ما يقدروا يتصرفوا. والصبح ميترا تاخده وتفضل تمشي لحد ما يلاقوا بيت قدامهم عايش فيه ست قروية كبيرة، ولما يحكوا لها على اللي حصل معاهم تخليهم يقعدوا معاها لحد ما جرح بارين يلم. في الوقت ده جان يرجع من السفر، ولما يشوف خطط التسويق بتاعت ميترا وبارين يلاقي بارين مش كاتب اي خطط، ويطلع انه كاتب له ورقة بيتنازل فيها عن المشروع لميترا. وبالليل نرجع لميترا اللي تكون سهرانة جنب بارين تعمل له كمادات وتهتم بيه وتكون خايفة عليه ومشاعرها باينة جدا ليه، وبارين يستغل تعبه ده ويمثل انه بيهلوس ويفضل يحضنها ويجبرها انها تنام في حضنه. وترايتوت يروح لكونج بو وهو متعصب ويعرفه انه ابو ميترا بلغ البوليس على اختفاء بنته، ويطلب منه انه يتصل بسرعة بالرجالة اللي كانوا خاطفينها ويأمرهم انهم يهربوها. فكونج بو يخاف جدا ويعمل اللي ترايتوت قال له عليه. وفي الوقت اللي الدنيا كلها مقلوبة فيها على ميترا تكون هي قاعدة مع بارين وناسية العالم والناس، وبارين يستغل ان قلبها لن ناحيته ويعتذر لها كده في ساعة سفها عن اي حاجة عملها فيها، ويقسم لها ان مش هو اللي نشر الفيديو لانه بيحبها من كل قلبه ولا يمكن يأذيها. فميترا قلبها يرق ليه ومشاعرها تسيطر عليها فتغفر له كل اللي هو عمله، والسفلة المرة دي هي اللي تقرب له. تاني يوم بقى ميترا تقوم فرحانة انها تبدأ حياة جديدة مع بارين، وتكون ناوية تعرفه بان نيك ونينا ولادهم هما الاتنين، ولكنها ما تلاقيش بارين ولا جنبها ولا في البيت كله، ولكن تلاقيه سايب لها جواب كاتب لها فيه انه حاسس بالذنب انه جبرها تعمل اللي هي عملته معاه امبارح، بالاخص وهو متأكد من انها ما تستحقش واحد حقير زيه، ويكون طالب منها انها تدي لجان فرصة لانه راجل مثالي بالنسبة لها وبيحبها. فميترا تفضل تعيط لان بارين طلع واطي معاها للمرة التانية، وفجأة كده وميترا قاعدة تعيط تلاقي جان داخل عليها عشان ياخدها يرجعها على البيت. فميترا لما تسأله عرف منين مكانها يعرفها بان بارين هو اللي اتصل عليه. فميترا تفضل تعيط وما تكونش فاهمة هو عمل كده ليه، وبارين يبان انه لسه موجود على الجزيرة ويفضل يراقب ميترا وجان من بعيد. في نفس الوقت ده تشاتشاي يلاقي بارين باعت له رسالة باستقالته، فتشاتشاي يتجنن ويفكر ان بارين خانه عشان يروح يشتغل في اي شركة منافسة ليه. وميترا اخيرا ترجع على البيت وتلاقي هناك نين ونينا واهلها كانوا منهارين من غيابها عنهم. تاني يوم ميترا تروح لكوين وتحكي لها على كل اللي حصل من اول ما بارين انقذها لحد ما اختفى، وتوعد نفسها انها مش هترجع تزعل عليه تاني لانها بعد ما سامحته سابها الراجل تاني. وتعطي الكوين الجواب اللي بارين كاتبه واللي مكتوب في نهايته ازاي يتقابل معاها اول مرة، ويكون معرفة في الجواب ان نبسري خدرتها ليه وقدمتها له على انها فتاة ليل. فكوين تتجنن وتحرض ميترا انها لازم تنتقم منها حالا وما تستناش دقيقة واحدة. فاول ما ميترا توافق تقوم كوين اخدها على موقع التصوير اللي نبسري موجودة فيه، والاتنين يهجموا عليها ويرزعوها
علقة معتبرة ويبهدلوها اخر بهدلة، وكوين توعدها قدام الكل انها تدفع اي مبلغ في مقابل انها تفضح شر النبسري للعالم كله. وكونج بو بيكون موجود ويشوف كل اللي يحصل. فبالليل وهو رايح يقابل مخرج في فندق معين، يشوف نبسري في نفس الفندق وتكون بتبيع نفسها لراجل اعمال مشهور اسمه تان تاوين. فكونج بو بيصورها ويفتكر تهديد كوين ليها، فيقرر انه يتواصل مع كوين عشان يطلع باي مصلحة من خلال الفيديو. ولما يروح لها يعرض عليها الفيديو مقابل 5 مليون. فكوين تفرح جدا بيه وتوافق على طول. في نفس الوقت ده البوليس يستدعي نبسري بعد ما يتنشر فيديو لميترا وهي بتضربها، ويكونوا مفكرين ان بينهم خلاف ادى انها تحرض على خطفها. فنبسري تنكر ان ليها علاقة بالموضوع، وعشان تبعد عنها اي شبهات تقول لهم انها بتشك في كونج بو الممثل، وده لانه بيعاني من مشاكل مالية. فلما يسألها ايه علاقة كونج بو بميترا تقول له انه مصاحب ترايتوت مدير التسويق بتاع شركتها. فالشرطة تستدعي كونج بو، فيروح وياخد معاه ترايتوت، فترايتوت يدافع عنه وينفي اي حاجة بتتوجه ليه. بالليل كوين تروح تقابل مرات تان تاوين وتوريه الفيديو بتاع نبسري. فمرات تان تاوين تتجنن وتبعت رجالتها ياخدوها وتمسكها ترزعها علقة محترمة. ومش بس كده، تتقرر تفضحها قدام العالم كله وتنشر لها الفيديو بتاعها هي وجوزها قدام عينها عشان تنتقم منهم هما الاتنين على خيانتهم ليها. فتشاي لما يشوف الفيديو بتاع نبسري ينهار، وينهار اكتر لما يلاقي كوين بتتفرج عليها وهي شمتانة فيها. فتشاي يزعل منها جامد ويروح على نبسري عشان يواجهها بالفيديو، فترجع تكذب عليه كعادتها. فتشاي نفسيته تتدمر لما يحس انه طول الوقت ده كان بياخد على قفاه منها، ويقول لها اكيد كل الكلام اللي كوين كان بتقوله عليها صح، ويأمرها انها ما تقربش منه تاني او يشوف حتى وشها بالصدفة. وتشاي يرجع لكوين وهو بيعيط وسكران من زعله على اللي نبسري عملته فيه. فكوين تغرقه بالمية عشان تفوقه لنفسه، فهو يفضل يعيط لها ويترجاها انها ما تسيبوش هي كمان. وبعد مرور كام يوم ميترا تتعب جامد فتروح تكشف، وهناك تتصدم لما تلاقي نفسها حامل تاني، ولكن صدمتها المرة دي تكون اخف من اول مرة بكتير، وده لانها خلاص اتعودت. وتروح تتصل على عمتها تعرفها بانها حامل، وتعرفها انها حامل للمرة التانية من برين. فعمتها تحذرها انها تحكي حاجة لحد وتوعدها انها تحجز اقرب طيارة وتجيلها. الوقت ده برين يظهر ويكون منعزل عن العالم بأسره، ومش بيعمل حاجة غير انه قاعد يبص لصورة ميترا اللي هو حاططها على لابه وقاعد يعيط. وبعد كام يوم يسافر لمامته على امريكا، ويكون ناوي انه يعيش معاها وما يرجعش تاني لتايلاند. وفي مرة وهو فاتح اللاب بتاعه مامته تاخد بالها من صورة ميترا، فلما مامته تنطق اسمها برين يستغرب ويسألها تعرفها منين، فهي اللي تستغربه وتقول له ان دي ميترا ام نيكو ونينا اللي هو قابلها قبل كده. فهو يفتكر جينا ويقول لها ان اللي قابلها ما كانتش دي. ولما يحس ان الموضوع فيه حاجة غلط يخلي مامته تحكي له حكايتها تاني. فلما مامته ترجع تحكي له يفرح جامد ويتأكد ان نيكو ونينا ولاده. فمامته تفرح ان ابنها هو نفسه الحيوان اللي هم كانوا بيدعوا عليه من 4 سنين. وبرين يجري يروح على بيت واو اللي تكون لما شنطة هدومها عشان تسافر على تايلاند. وبرين لما يدخل البيت يلاقي صورة ميترا واولادها في كل مكان في البيت، فيفرح جامد ويسأل واو اذا كانوا دول ولاده فعلا. فواو في البداية تنكر وما تكونش عايزة تحكي له حاجة. فبرين يحكي لها الحقيقة وانه ما خدعش ميترا، ولكن صاحبتها ضحكت زمان عليها وعليه وخدرتها وبعتها ليه كفتاة ليل. فواو تتصدم وتزعل على بنت اخوها. وبرين لما يلاقيها مش راضية تنطق يترجاها ويوعدها انها تحكي له الحقيقة وهو يعوض ميترا واولاده عن كل اللي حصل. في نفس الوقت ده كوين تعرف ميترا انها اكتشفت حاجة هتصدمها. فلما ميترا تسألها ايه هي، كوين تاخدها المكان شمال كده وتوريها هناك ترايتوت وهو في وضع مش لذيذ مع ناس استغفر الله. فميترا تتصدم انه راجل مش تمام. فكوين تحكي لها ان دي اقل حاجة عرفتها عنه، وتعرفها بعلاقته مع كونج بوب، وان كونج بوب انفصل عنه الفترة دي لانه مدمن قمار، وترايتوت مش بيوفر له احتياجاته من الفلوس. وتقوله ان ترايتوت الحقير ده كان بيصر على الجواز منها عشان يستغلها ويصرف عليه. وكوين تحكي لها انها امرت ناس تراقبه من اول يوم اتقدم لها فيه بالجواز، وده لانها ما كانتش مرتاحه له. فميترا تكون مصدومه من كل الناس والحاجات اللي بتحصل حواليها، ولكن في نفس الوقت ده يجي في دماغها فكره بانها تستغل ترايتوت هي كمان زي ما كان هيستغلها، وتقرر انها توافق على الجواز منه بما انه مش بيحب الستات، فبكده مش هيقرب منها، وفي نفس الوقت هتقدر تلزق اللي ببطنها ليه عشان ما تتفضحش. وتعرف ترايتوت بمعرفتها انه مش راجل تمام وانه كان على علاقه بكونج بوب، وتقوله انها مش هتفضحها بالخبر ده في مقابل انه يتجوزها لمده سنه، بالاضافه انهم اول ما يطلقوا هتديه 5 مليون وكمان منصب ثابت في الشركه، وكمان تديله عقد يثبت كلامها. فترايتوت اول ما يسمع عرضها يفوق من غير حتى ما يفكر. وميترا اول ما تروح البيت تلاقي جان هناك وتكون فاهمه مشاعر جان ليها، فتقرر تعرف ابوها قدام جان انها وافقت على الجواز من ترايتوت. فلما هي وجان يكونوا لوحدهم قالها ليه وافق
وافقت، فتعرفوا انها عارفه بمشاعره ليها وانها مش عايزه واحد طيب وشهم زيه يقع في حب واحده زيها، وانه يستاهل واحده احسن منها بكتير، وتطلب منه ينساها. فجان يطلب منها انها ترجع عن قرارها ده لانه متاكد من انها مش بتحب تريتوت وعارف كويس هي بتحب مين. فمتر لما تحس انه بيرمي الكلام على بارين تمشي وتسيبه. تاني يوم كونجبو بيتضرب من الناس اللي بيلعب معاهم قمار وما يلاقيش حد يساعده غير تريتوت، فلما يتصل بيه تريتوت يروح له جري وينقله على المستشفى، وهناك يشوف ميترا ويفضل يراقبها لحد ما يكتشف انها حامل، فيفهم هي اختارته ليه هو بالذات للجواز. فتاني يوم يروح لها وهو بيتأمر ويترسم عليها وكمان يقطع العقد اللي بينهم. فلما تسأله ايه اللي حصل يعرفها انه عارف بحملها، فال5 مليون بقوا قليلين جدا في موقفه ده، ويطلب منها ترجع تفكر في مبلغ تاني يتناسب مع سرها وجوازها منه، بالاضافه لشيله مسؤوليه الابن اللي في بطنها. في نفس اليوم ده واو وبارين يرجعوا على تايلاند، وواو اول ما ترجع ميترا تحكي لها عن كل اللي حصل معاها وعلى اتفاقها مع تريتوت، وان مفيش قدامها اي حل تاني غير انها تتجوزه. فلما عمتها تحاول تغير من رايها وتخليها تصبر ميترا ترفض، فعمتها ما ترضاش تحكي لها بانها حكت لبارين على الحقيقه. ولما ما تلاقيش قدامها اي طريقه في انها تبعد ميترا عن فكره الجواز من تريتوت تتصل على بارين تحكي له وتطلب منه يتصرف بسرعه ويرجعها ليه هي واولادها. وتاني يوم واو تاخد ميترا والاولاد ويطلعوا على المنتجع بتاع جان بحجه انهم يغيروا جو ويقعدوا كام يوم، ولكن واو تكون متفقه مع بارين انه يجي يقابلهم هناك ويحاول يصلح العلاقه معاها. وبارين يتكلم مع جان ويحكي له كل حاجه عارفها، وان نيك ونينا اولاده من ميترا ويطلب منه المساعده. فجان يكون اتنزل عن حبه لميترا بعد ما اتاكد وحس ان ميترا ما حبتش غير بارين. وميترا اول ما تشوف بارين تخاف على عيالها منه وتبعدهم بسرعه، فبارين يعرفها بانه عارف ان نيك ونينا اولاده وانها غلطت لما خبت عنه طول الفتره دي. فميترا تستهزأ بكلامه وانه ازاي كان عايزها تعلن للكل انها حامل من واحد غريب، وتقول له انها اتأذت منه بما فيه الكفايه وانه مش بيملك اي حق في الاطفال دي، وانها مش عايزه ترجع تشوفه تاني حتى لو مات. فبارين يعيط قدامها ويسالها اذا كانت مش هتهتم فعلا لو مات، فهي لما متردش عليه يروح يمشي باتجاه الميه. ولما ميترا تحس انه هيغرق تجري وراه عشان تنقذه، ولكن تطلع ما بتعرفش تعوم فتكون هتغرق هي. فبارين يرجع وينقذها ويخرجها ويطلب منها انها تعترف بانها بتحبه ومش عايزاه يموت، ويعرفها انه جاي المره دي عشان يكفر عن كل ذنوبه بالاخص اللي في حق ولاده. فهي لما ترفض تسامحه بارين يفضل يحضن فيها رغم كل محاولاتها في انها تبعد عنه، وبارين يترجاها تنسى وتفكر براحتها في انها تسامحه ويوعدها انه مش هيخذلها من بعد النهارده. وميترا لما تمشي تقابل عمتها وتعرفها باللي دار بينها وبينه وتعرفها انها مش هتسامحه. فعمتها تقول لها ان من حقها تاخد اي قرار يخص حياتها، ولكن اللي مش من حقها انها تبعد ولادها عن ابوهم، وان اولادها كل لما يكبروا هيكونوا محتاجين اكتر لاب، وكوين كمان يكون عندها نفس الراي. فميترا بعد تفكير تروح لبارين تعرفه انها تديه فرصه يشوف ولاده، ولكن بشرط واللي هو انه ما يعرفهمش بانه ابوهم، وده لانها مش بتثق فيه ومش ناويه تخاطر بمشاعر اولادها، وتقول له انه لو ما وعدهاش بانه ينفذ شرطها ده هتاخدهم وتسافر ومش هتخليه يعرف عنهم حاجه. فبارين يوافق ويشرط هو كمان، والشرط انها ما تتجوزش من تريتوت لانه لا يمكن يخسرها عشان حد تاني، ويعرفها بانها لو عملت كده هيعرف الكل ان نيك ونينا اولاده. وبارين لما يقعد مع اولاده يستغل حبهم ليه ويخليهم يترجوا ميترا ان هو اللي يحكي لهم قصه قبل النوم. فميترا لما توافق بارين ياخد عياله ويفضل يسالهم عن حياتهم وعن ميترا، وكل لما يسمع لهم اكتر يفضل يعيط على الوقت اللي ضاع منه وهو بعيد عنهم، ويفضل يلعب في دماغهم عشان يخليهم يصروا على ميترا انه يتقابل معاهم كل يوم، ويقول لهم انه بيخاف يطلب من ميترا هو، وده لان ميترا بتهزقه دايما، لكنهم لو طلبوا هم منها مش هتزعق لهم وهتوافق. فالاولاد يوافقوا ويوعدوا انهم هيتكلموا معاها. بالليل ميترا تروح تاخدهم من اوضته، فبارين يستغل الفرصه ويفضل يتقرب منها، والصبح ميترا تصحى ما تلاقيش العيال جنبها، لكن تعرف من عمتها ان بارين جاء اخدهم من بدري. لما تيجي تشوفهم تلاقي عيالها جنبه في اسعد لحظاتهم. في الوقت ده تشاي ينسى نبسري بسرعه جدا ويحس انه ما كانش بيحبها فعلا، ويبدا يكون اقرب من الاول لكوين، حتى شغله ياخده ويروح يخلصه في الكافيه بتاعها وهو قاعد جنبها. اما بقى بالنسبه لنبسري فتكون رجعت للشغل، وده بعد ما عملت لايف قعدت تعيط فيه للناس وتقول لهم انها عملت كده بسبب انها فقيره ومحتاجه تجيب علاج لمامتها اللي بتموت، وتفضل تصور نفسها وهي بتاكل مامتها المشلوله اللي ما تطلعش مشلوله ولا حاجه، وتطلع انها بتمثل هي كمان مع نبسري عشان الفلوس. ويصادف ان نبسري تروح تصور اعلان في نفس المنتجع بتاع جان، ولما تتمشى في المنتجع تلاقي بارين قاعد يلاعب نيك ونينا وفي نفس الوقت قاعد يتلزق في ميترا، فهي تستغرب انهم رجعوا تقربوا كده من بعض ازاي، لكنها تستغل تقربهم ده وتقرر تصورهم. في نفس اليوم ميترا تتعب من الحمل وتنام
طول الليل، فبرين يستأذن عمتها بانه يفضل جنبها ويكون خايف عليها جدا وما يسيبهاش. تاني يوم ميترا تفوق على رنة موبايلها وتستغرب لما تلاقي برين قاعد جنبها، وترجع تتأثر بيه تاني، ولما ترد على المكالمة تلاقيه ابوها ويكون بيزعق لها جامد وبيأمرها انها تيجي حالا على البيت. فلما ميترا تسأله ايه حصل يبعت لها الفيديو اللي نبسري صورته لهم، وتكون نبسري بعتت نفس الفيديو ده لتشاتشاي، فتشاتشاي يتعصب جامد ويعرفه ان نبسري بعتت له فيديو وهو بيتقرب فيه من بنت عدوه، ويأمره هو كمان يجيله حالا. وميترا اول ما ترجع للبيت تلاقي ابوها بيستقبلها بقلم على وشها، ويتعصب عليها من كتر المشاكل اللي هي عملتها له في الفترة الأخيرة، ويقول لها انها تخلي الناس يتكلموا عليه بان بنته مش بتعمل حاجة غير انها بتغازل الرجالة، وانها خلت كرامته في الارض، ولكنه عارف هيتصرف معاها ازاي، ويعرفها انه هيحضر لجوازها من ترايتوت في اسرع وقت. فميترا تفتكر وعدها مع برين بان لو اتجوزت من ترايتوت هيعرف الكل بالحقيقة، وفي نفس الوقت ما تكونش عارفة تعمل ايه غير انها توافق على قرار باباها عشان ترضيه. وترايتوت قبل ما يمشي يأمر ميترا انها تغير شروط عقدهم سوا عشان جوازهم اللي اتسرع ده. وبالليل نيك ونينا يفضلوا يعيطوا عشان برين وانهم عايزين يشوفوه، فميترا تحاول تتكلم معاهم وتعرفهم انهم مش هيرجعوا يتقابلوا معاه تاني، وده لانه مشغول. بعد فترة برامين يجهز كل حاجة لفرح بنته، فجان يروح لبرين البيت عشان يقوله وياخده معاه يبوظ الفرح، لكنه ما يلاقوش هناك فيزعل ويضطر يروح الفرح من غيره. ونبسري هي كمان تروح على الفرح من غير ما يكون حتى حد عازمها، فكوين لما تشوفها تمنعها من الدخول، ولكن نبسري ترفض تمشي، فجان يوصل ويهددها انها لو عملت حاجة هو اللي هيقف لها. ولما ميترا تنزل ويبداوا مراسم الجواز برين يوصل ويوقف كل حاجة، فنيك ونينا اول ما يشوفوه يجروا عليه وهم فرحانين، وبرين يقف وسط الكل ويقول لهم بعلو صوته ان ميترا ما ينفعش تتجوز، وده لانها مراته، وفي نفس الوقت هو عايز يرجع يتجوزها لانه بيحبها. فميترا تقوم وهي متعصبة تاخد ولادها منه وتطرده، فلما يرفض يمشي برامين يقوم يزعق له ويكون مفكر ان تشاتشاي هو اللي بعته عشان يبوظ الجوازة ويفضحهم. فلما برين يرفض يمشي برامين يضربه، وبعدين قلبه يتعب ويقع يفقد الوعي، فميترا تبعد برين عنه وتهدده ان لو ابوها حصل له حاجة هتقتله، وينقلوا برامين على المستشفى. فكوين هي اللي تقف تودع الضيوف، ولكن قبل ما نبسري تمشي تقوم شادة منها الموبايل بتاعها وتكسره لها قدام عينيها، وده لانها خايفة من ان نبسري تكون صورت حاجة من اللي حصلت وتروح تنشرها وتفضح ميترا كعادتها. فنبسري تتغاظ منها جدا وتتغاظ اكتر لما تلاقي كوين ردت على مكالمة تشان، وتكون كوين قصده ترد قدامها عشان تحسسها بالغيرة، وتفضل تقول لتشان قدامها كلام رومانسي، فتشان يفرح جدا، وده لان كوين اول مرة يعني تبقى بالرقة دي وتقول كلام حلو. تاني يوم بقى نبسري تبعت 2 لشغل كوين عشان يهاجموها ويعملوا لها مشاكل، ولكن لحسن حظ كوين ان يكون معاها تشاي فتمسكها هي وهو ويضربوهم. في نفس الوقت ده تيجي نبسري بقصد انها تشمت فيها، ولكن تلاقي الوضع معكوس، فكوين تفهم ان هي اللي بعتاهم، فلما تهزقها وتمسح بكرامتها الارض قدام تشاي نبسري تكون عايزه تضربها، لكن تشاي يقف قدامها ويمنعها ويهددها انها لو قربت منها تاني هيقضيها ومش هيسيبها في حالها. ويبان على تشان انه واقع لعينه في حب كوين وبيحاول يتغير دايما للاحسن ويعمل لها اي حاجه عشان يسعدها ويرضيها. وبعد كام يوم لما حاله ابو ميترا تبدا تتحسن برين يروح له على المستشفى ويطلب منه انهم يتكلموا سوا على انفراد، فلما برامين يوافق برين يحكي له على حقيقه اول مره يشوف فيها ميترا، وان نبسري هي اللي خدرتها ليه، فهو عمل اللي عمله من غير ما يتاكد من الكلام اللي نبسري قالته ليه. فبرامين يزعل جدا على بنته لدرجه انه يرزع ازازه في دماغ برين، فبرين ما يزعلش منه ويفضل يعتذرله ويطلب منه يعطيه فرصه بانه يتحمل المسؤوليه ويتجوز ميترا. بعد شويه ميترا لما ترجع من شغلها على البيت تتصدم لما تلاقي برين هناك وقاعد بكل رواق يلعب مع نيك ونينا، فهي تتعصب عليه وتحاول تطرده، ولما يرفض يخرج تهزقه وترميه في الميه، فعمتها تيجي تهديها وتعرفها ان ابوها خرج من المستشفى وهو اللي سمح له بانه يبقى موجود هنا، وتطلب منها تروح تتكلم معاه وهيفهمها كل حاجه. فميترا لما تروح له وتساله ليه برين هنا ابوها يفتكر كلامه مع برين، وبرين بيعرفوا ان ميترا وهو بيحبوا بعض، فلما برامين ما يصدقش ان بنته بتحبه واو تدخل وتعرفوا ان كلام برين صح. فلما برامين يرفض انه يجوز بنته لحد من شركه سيرمينيترا برين يعرفوا انه استقال من هناك وانه مستعد يثبت له انه مخلص ليه ولشركه الامبراطور. فبرامين يعرف ميترا انه تقبل برين وانه هيسيب لها حريه اختيار هي عايزه تتجوز مين من بنت رايتوت وبرين. فلما ميترا ترفض برين على طول ابوها يقول لها انه مش عايز يسمع منها حاجه حاليا وانه يصبر عليها فتره تفكر. تاني يوم ابو ميترا يعمل اجتماع مفاجئ ويكون بيتكلم فيه عن مشروعهم الجديد وان المناقصه دي بالذات لازم يكسبوا فيها لانها ترفع اسم الامبراطور، ويعرفهم ان عشان المناقصه دي مهمه بالنسبه له فهو قرر يعين مستشار تسويق خاص
يخلص. وفجأة يدخل عليهم في الاجتماع بارين فيصدم كل الموجودين، ويبان بقى ان برامين كان اتفق مع بارين وهو في المستشفى انه يشتغل معاه، وانه لو خلى شركة الامبراطور تفوز على شركة سير مينيترا في المناقصة الجاية هيسامحوا على اخطائه وهيثق فيه انه بيحب بنته فعلا. فبارين يوافق طبعا انه يشتغل معاه ويبيع ابوه وشركة ابوه في ثانية. وميترا وترايتوت يعترضوا جدا على شغل بارين معاهم، لكن برامين يطلب منهم يدوه فرصة ويساعدوه كمان انه ينفذ كل افكاره. ويصدم ترايتوت اكتر من كده بخبر تأجيل جوازه من ميترا، وده لانه عايز الكل يهتم بالمناقصة دي ويركزوا فيها. بالليل لما ميترا ترجع البيت تلاقي بارين قاعد وبيلعب مع اولاده، فميترا تاخده وتسأله قال ايه لابوها عشان يديه كل الصلاحيات دي، فيقول لها انه ملوش حاجة غير انه طلب الجواز منها وانه اثبت له نص صدقه. فميترا تقول له ان لو ابوها صدقه وواثق فيه فهي لا، ولا يمكن تثق في شخص زيه وانه ملوش امان. فبارين يحضنها ويطلب منها تستسلم بقى وتعترف بحبها ليه، فهي تبعده عنها، ولما تقول له انها بتكرهه يقرب من وشها فتتوتر جامد وتمشي وتسيبه. تاني يوم ترايتوت ياخد ميترا على مكتبه وهو متعصب ويعرفها انه مش عايز بارين في الشركة، ويأمرها انها تروح تتكلم مع ابوها وتقنعه يمشيه. في نفس الوقت ده بارين يكون رايح لترايتوت عشان يسأله عن مستندات معينة ويسمع كلامه مع ميترا. وميترا لما تتضايق من اسلوبه معاها تسأله اذا كان خايف من ذكاء بارين وانه يقدر يفوز بالمشروع بسهولة فوقتها هيحل محله. فترايتوت هنا يتعصب عليها ويقول لها الوقت اللي هم فيه ده مش مناسب عشان تحلل شخصيته، وانها لازم تكون خايفة اكتر من كده، وده لانها لو ما نفذتش العقد اللي بينهم واتجوزته في اسرع وقت سرها هيكبر وهتتفضح. فبارين ما يفهمش السر ايه اللي هما بيتكلموا عنه، ولكنه يتضايق جدا لما يلاقيه بيهددها بالشكل ده. وترايتوت لما يرجع البيت يلاقي كونجو بوب بيطلب منه 5 مليون، وده لانه عايز يدفع شوية ديون عليه. ولما ترايتوت يعرفوا بان مفيش معاه وانه يصبر لما ميترا تغير عقدهم، كونجو بوب يقول له بانه مش هيقدر يصبر اكتر من كده، ويعرفوا بانه عنده خطة تخليه يجيب الفلوس من ميترا بكل سهولة وفي الوقت اللي هو عايزه كمان. فتاني يوم وميترا راح الشركة تلاقي ترايتوت مقابلها ويكون متعصب جامد ويأمرها انها تتكلم معاه. فلما ميترا ترفض بسبب طريقته معاها يتعامل معاها بعنف ويكون عايز يجبرها تكلمه. فلما بارين يشوفه بيعاملها كده يطلع عشان يبعدوا عنها. فترايتوت يقول له ميترا هتبقى مراته وهو حر يتعامل معاها ازاي. فبارين يضربه ويعرفه بانه مش هيسمح له ابدا يتجوزها. فميترا توقفهم وكعادتها تقف ضد بارين، وترايتوت يكون عايزها تدفع له حالا 5 مليون كده تصبيره عشان ما يفضحهاش بحملها. فتقول له انه لو فضحها بالحمل هي هتفضحه بقذارته. فترايتوت يعرفها انه حرق لها الكارت اللي بتهدده بيه ده ويخرج لها موبايله ويوريها فيديو الكونجو بوب وهو بيعترف للكل في نفس الوقت اللي هم فيه بانه مثلي وعلى علاقه مع ترايتوت، ويعرفها انها الوقت مش مسمح لها بانها تتفاوض معاه وتدفع له بس وهي ساكته. ويقول لها كمان ان بما ان الكل عرف بحقيقته فمش هيتجوزها، ويقول لها ان اخر فرصه ليها في انها تجيب له فلوسه، ويقول لها ان اخر فرصه ليها في انها تجيب له الفلوس بكره والا هيفضحها ويخلي سيرتها على لسان الكل. واهل ميترا لما يشوفوا الفيديو يحمدوا ربنا ان حفله جواز ترايتوت من بنتهم اتلغت، وميترا تعمل نفسها ما كانتش تعرف اي حاجه عن كل ده. وابو ميترا يهزق ترايتوت ويتهمه انه قرب منها عشان يستغلها. فترايتوت يمثل عليه ويقول له انه كان منفصل عن كونجو بوب الوقت ده وحس انه اتغير فاعجب بميترا، لكنه اكتشف بعد كده انه لسه شمال، ويقسم له ان نيته كانت طيبه ناحيه ميترا. فلما برامين يسامحه بارين يروح له بعد شويه ويعرفه انه راجع كل حسابات الشركه واكتشف ان في حد بيختلس منها. فابوها يطلب منها تكتشف مين اللي ورا الاختلاس ده وتعرف انه ترايتوت، فتروح تواجهه وتعرفه انه مالوش عندها حاجه وانه لو اتكلم هتفضحه بسرقته للشركه، ولو برضه قال حاجه عليها هتقول هي انه بيتبلى علشان يداري على فساده، ويكون بارين قصد انه يفضحها قدامه عشان يخليها تحمي نفسها منه وترايتوت ما يقدرش يهددها تاني. وحياه ترايتوت تتقلب بسبب ان كونجو بوب يصر اخيرا انه ينفصل عنه ويريحنا من القرف ده ويقول له انه فاشل مش عارف يعيشه ولا يشوف احتياجاته. فترايتوت يا حسره يفضل يتذلل له انه يفضل معاه، فكونجو بوب يضربه ويسيبه يمشي. فترايتوت دماغه تلسع بعد الصدمه دي ويروح عشان يقتل الاتنين اللي دمروا له حياته ويرفع على ميترا بالذات السلاح. فبارين يحميها وياخد الرصاصه مكانها ويتنقل على المستشفى، وميترا تكون قاعده جنبه تهتم بيه ويبان عليها الفرحه لما تلاقيه بخير، فهو يتاكد من انها بتحبه وبتحاول دايما تخفي مشاعرها ليه. والكوينينا كمان يجوا يزوروه ويطلبوا من امهم انها تاكل بارين، وبارين والاطفال وميترا كمان يكونوا مبسوطين بالتجمع العائلي العسول ده ويتكتب له على خروج. وبرامين يستضيفوا عنده في البيت كشكر ليه على انقاذه ميترا. ونروح على الجنب التاني لترايتوت اللي اعصابه خلاص تكون باظت وماشي عايز يقتل اي حد، فيروح لكونجو بوب ويقتله، وبعد تفكير 5 ثواني يقتل نفسه. يلا هي جت عليه يعني. ونرجع لبارين اللي يكون اخد راحته على الاخر في البيت ويروح يطمن على العيال وام العيال. تاني يوم الصبح ينتشر موت ترايتوت، فبارين يقترح انهم يعملوا مؤتمر صحفي
يعلنوا فيه ان شركتهم مش ليها اي علاقة بموت رايتوت، وفعلا يعملوا مؤتمر وينفي اي شائعات عن الشركة او ميترا خاصة بموت رايتوت، ويعلن كمان ان هو اللي هيكون مسؤول عن المناقصة. وميترا تشكره على وقفته جنبها الفترة الاخيرة وعن دفاعه عنها وتحن له تاني. وبعدها يعرفوا ان في واحد صاحب نفوذ بيدعم شركة سيرمينيترا، بس مش عارفين هو مين بالتحديد، ويطلع انه تانتاوين. ويكون تانتاوين متضايق من ان بارين بيشتغل في شركة الامبراطور، ويكون تشاتشاي قلقان على ابنه منه لا يأذيه. وبعدها يجي لبارين عرض من فندق، ويكون عايز بارين بالتحديد هو اللي يشارك في المشروع، فبارين يوافق ويطلب من ميترا انها تساعده. ويطلع بقى ان المدير التنفيذي بتاع الفندق هي نباسري، وان المشروع ده لعبة من تانتاوين عشان يمنع بارين انه يدخل مناقصة ضد سيرمينيترا. فطبعا ميترا ترفض تشتغل معاها وتسيبها وتمشي. فنباسري تقعد تتلعب على بارين انه يقنع شركة الامبراطور يشتغلوا معاها، لكن بارين طبعا بذكائه ودهائه يفهم ان دي لعبة من تانتاوين، وان هو اكيد اللي بيدعم شركة سيرمينيترا، فيفكر انه يلعب بيهم قبل ما هم يلعبوا بيه، ويوافقوا فعلا على الشغل من نباسري. ونباسري تفكر نفسها انها الجامدة قوي اللي عرفت تقنعهم، وتحاول تلعب عليه بطريقتها الحقيرة، وهو فعلا يجاريها ويرجع البيت على ميترا اللي قاعدة مستنياه على نار من الغيرة ومش عارفة تنام من كتر التفكير. فهو يفرح قوي انها غيرانة عليه، فهي بغرورها تنكر. وفجأة نباسري ترن على بارين، فيمثلوا قدامها انهم بيتخانقوا عشان الامور تمشي طبيعي خالص، ونباسري خربت البيوت تكون فرحانة، وبعد ما تقفل يرجعوا يحبوا في بعض تاني عادي خالص. تاني يوم تجيبوا لبيتها بعد تمثيلها انها دايخة، وتقعد تستفزه بالكلام وانه بيخاف من ميترا عشان يقرب منها. وفجأة ميترا تلاقي صور مبعوثة من نباسري وهي مع بارين، فتجري بسرعة على بيتها ومعاها كاوين وتشاي، ويقدروا يدخلوا بيتها بعد ما تشاي يكتشف انه معاه مفتاح بيت نباسري من ايام ما كان مرتبط بيها. ويلاقوا بارين متلقح مش بيفوق، فميترا تاخده معاها في العربية وتحاول تصحيه، لكنه ما يردش عليها، وتوعده انه لو حصل اللي في دماغها مع نباسري هتقتله، لكنه يطلع فايق اصلا وبيمثل. ويفرح قوي لما يلاقيها غيرانة قوي كده عليه، واما يوصل البيت يفوق ويحكي لهم اللي حصل، واللي هو انه شاف نباسري وهي بتحط له مخدر في المشروب، وهو مثل عليها انه شرب واغمى عليه. وبعدها اخدت الصورتين دول عشان تبعتهم تستفزها بيهم، وراحت على اللابتوب بتاعه تنقل المعلومات من عليه، ولكنه بقى واد ذكي حط معلومات كذب ملهاش علاقة بشركة الامبراطور. وطبعا نباسري تعطي المعلومات لتانتاوين وبعدها توصل لتشانتيت، ويفكروا ان كده خلاص شركة الامبراطور بقت في ايديهم، لكن ياخدوا الصدمة وان كل المعلومات دي غلط. فتانتاوين يتقلب على نباسري وينزل فوقها ضرب، ومش بس كده ده رجالته ينزلوا عليها ما يخلوش فيها حتة سليمة، ويأمرهم انهم يقتلوها، ويأمرهم كمان انهم يقتلوا بارين. وبارين يا حبيبي يكون مع ميترا في الوقت ده، ولما يلاقي ان في عصابة بتلاحقه يجري منهم، ولكن رصاصة تصيبه في جنبه، ولسه هيكملوا عليه القرويين اللي في المكان يجوا على صوت الرصاص، فرجالة تانتاوين يهربوا بسرعة، وبارين يروح المستشفى، وبعد العملية اللي عملها ما يفوقش ويفضل فترة في غيبوبة. وميترا تكون بتتقطع عليه من الزعل، وتعترف لأهلها ان نيك ونينا اولادها منه، فيسامحوها لانها كانت متخدرة وان ده مش ذنبها. فتقول لهم نسيت يا لهوي طارت من بالي، في طفل برضو جاي في الطريق من بارين بنت بجحة. ويفوق بارين الحمد لله وتحكي له انها حامل منه، وهيكون عندهم 3 اطفال وهيعيشوا سوا وهيكونوا اسره سعيده ومثاليه. وبعدها يبداوا يمهدوا لنيك ونينا ان ميترا امهم الحقيقيه وبارين ابوهم. على الجنب التاني الشرطه تشك في تشاتشاي انه حرض على قتل بارين، فتشاتشاي ينكر ويعترف ان بارين ابنه بالدم وانه لا يمكن يقتله. ومن الصدمه مرات تشاتشاي تروح تتخانق مع بارين ومامته وتضربها بالقلم، فاهل ميترا يعرفوا ان بارين ابن تشاتشاي، فابو ميترا يرجع في قراره بعد ما كان خلاص وافق على جواز ميترا من بارين يرجع يرفض تاني لانه ابن عدوه. لكن ميترا تتمسك بيه وترفض تبعد عن بارين، وتفضل تتقابل وتخرج معاه من ورا باباها. وفي يوم تانتاوين يرجع يهاجم بارين وميترا تاني، لكن تشاتشاي يشوفه ويقتله. وابو ميترا لما يعرف ان تشاتشاي حمى بنته وانه اتغير للاحسن يوافق الحمد لله على الجوازه. واخيرا لما تبدا الامور تستقر والعيله تتجمع والكل يبقى مبسوط، ترجع تظهر تاني نباسري، ويطلع انها قدرت تهرب من رجاله تانتاوين قبل ما يقتلوها، وتكون راجعه عشان تقتل بارين وميترا. لكن لما تعرف ان نيك ونينا اولادهم تخطفهم وتطلب انهم يجوا لها خلال نص ساعه والا هتقتل الاطفال. ولما يروحوا لها يقدر بارين انه ينقذ ولاده منها، ولكن وهو بينقذهم تقع نباسري من مكان عالي والمفروض نخلص منها بقى، لا دي ما تموتش برضه ويتقبض عليها وتاخد مجراها في السجن. وبجد بقى اخيرا الامور تستقر وميترا تتجوز من بارين وتتجمع عيله بارين الصغنونه، وكمان يتجمع بارين بابوه واخوه تشاي. اما بقى بالنسبه لكاوين وتشاي
يعيشوا قصة حبهم بعد ما تكون خلاص خلت تشاي شخص بيعتمد على نفسه ومسؤول، ولأول مرة نشوف كوين وهي محروجة. وبس كده، اتمنى من كل قلبي تعيشوا قصة حبكم في الحياة وتتقابلوا مع بطلات وابطال احلامكم. بحبكم جدا، سلام.